يا ماما وطي يا ماما صوت الفاكيوم ديت، انا عاوزه اقولك على حاجه. ايه يا سيمبا؟ ايه مش سامعاك؟ صوت الماكينات عالي. استنى انا هطفيها دلوقتي. ايه يا سيمبا كنت بتقول ايه؟ كنت بقولك يا ماما وطي صوت الفاكيوم علشان عاوزه اقولك على حاجه. فاكيوم ايه يا سيمبا؟ ما هي يا ماما الماكينات بالكهرباء دي اسمها بالانجليزي فاكيوم. فاكيوم. ماشي يا سيمبا، خلاص عرفت انها اسمها فاكيوم. كنت عاوز تقول ايه بقى؟ كنت يا ماما عاوزه اقولك ان انا خارج العب مع اصحابي شويه. ماشي يا سيمبا، اخرج بس ما تتاخرش.